اهلا وسهلا متابعينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن احوالكم يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والسلامة وانتم كتشاهدوه. كنبغي نرحب بالناس اللي التحقوا بالقناة، تنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا، وكنبغي نشكركم بزاف على الانضمام ديالكم، وكنشكر المتابعين ديالي اللي في القناة، تنقول لهم شكرا لكم على التفاعل ديالكم على الفيديوهات السابقة. كنتمنى البنات نكون ديما عند حسن الظن ديالكم ونجيب لكم الجديد في الملابس للمحجبات وغير المحجبات كذلك. وإذا كنتو عزيزاتي مهتمين باش تكتشفوا معايا هاد الموديلات الرائعة، ديما البنات كنحاول نجيب لكم الجديد اللي دارج في الموضة. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو للنهاية باش تكتشفوا هاد الموديلات او الملابس اللي صراحة موديلات غزاله بزاف، والالوان صيفية اللي دارجه لهاد السنة هذه. وكنتمنى البنات j'aime الفيديو، لاي واحد شاف الفيديو كنتمنى يدير ليه j'aime او like فضلا وليس امرا. واللي مازال ما اشتركش في القناة كنتمنى يشترك فيها ويفعل زر الجرس باش هكا يبقى يوصلوه كل الفيديوهات القادمة بحول الله، فضلا منكم وليس امرا. وكيف ما كتلاحظوا معايا البنات موديلات اللي قلت لكم غزالين، منهم هاد ال ensemble اللي كيجي هكا ديال الصايه، كيجي غزال وانيق، لون واحد rose fuchsia، وفيه هاد بحال جياب الشوميز ديال الفوقاني او la veste الفوقانيه، فيها هادوك الحجيرات كيف ما كتلاحظوا، الكميم ديالو كيجيو مقبوطين. كاين حتى هاد اللون ال orange. صراحة هاد اللوينات اللي تيكونوا foncé يعني دارجين لهاد الفصل هذا. كاين حتى اللون الاسود ملك الالوان. صراحة ملابس اللي جد انيقه، وكيف ما كتعرفوا الملابس التركية بالجودة ديالها. كاين كذلك هاد الفستان اللي كيجي هكايا فيه الحزيم، وكيجي البنات كلوش من التحت كيف ما كتلاحظوا. كاين عزيزاتي هاد الموديل ديال الفستان للمناسبات وحتى غير المناسبات تقدروا تلبسوه، كيجي فيه عدة الوان، كاين فيه البيج، كاين فيه الاسود، كاين فيه ال saumon. وهاد اللون اللي لابسه العارضة تيحمق تبارك الله، شوف تيبان في اللبسه تيبان classe انيق، تيبان انيق جدا كما كتلاحظوا. كيجي بالحزيم وفيه هاد الفريفرات نازلين حتى لتحت ومن دايرين بالفستان من التحت. وكاين عزيزاتي هاد الموديل ديال الفستان اللي كيجي هكا باللون الابيض مع الحزيم ديالو، وكيجي بالثوب ديال ال brodé، وفيه صديفات نص طوق كيف ما كتلاحظوا. كاين عزيزاتي هاد الموديل ديال الشوميز اللي كيجي هكايا طويل حتى لعند الركبة، وكيجي عريض يعني كتجي محترمه شوميز في اللبسه. كاين فيها عده الوان، كاين هاد اللون bleu ciel واللون اللي داز قبل ال grenat، لويناتها كلهم غزالين. كيجي فيها البنات هذاك الحزام من عند العنق كيف ما كتلاحظوا، رابطه العارضة كيزيد يعطيها واحد الاناقة الشوميز كيف ما كتلاحظوا. كاين فيها حتى اللون الزيتي او الاخضر، لوينات كلهم انيقين. هنا العارضة لبسات معاها شيله في اللون البيج مع السروال ديالها في اللون البيج كذلك. هادو هما اللوينات اللي فيها ال bleu ciel، ال saumon، ال marron، فيها اللون الاسود، كاين فيها البيج، وكاين فيها ال marron chocolat، كاين فيها الاخضر، كاين فيها اللوينات صراحة غزالين، وال grenat لوينات غزالين. كاين فيها هاد اللوين كذلك. كاين هنايا هاد الفستان اللي كيجي هكايا حتى هو عريض، فيه عده الوان، كاين اللون الازرق اللي داز، وكاين هاد اللوين، وكاين كذلك هاد اللوين. تيجي البنات غزال في اللبسه ومبرد بالنسبة للفصل الصيف. كاين كذلك هاد نوعية الفساتين. بالنسبة للبنات اللي كيخيطوا يقدروا ياخذوا افكار على الفساتين ويخيطوهم. كيف ما كتلاحظوا كيجي باللون ال orange وداخل فيه ال rose fuchsia. كاين كذلك هاد التصميم ديال الفستان كيجي بالحزيم، حتى هو تيجي بالثوب مبرد فيه لوينات. كاين كذلك هاد الموديل راه داز لون اخر قبل منه. كيف ما كتلاحظوا كيجيو هاد الفساتين هادو كيجيو مبردين، وهما اللي كيناسبوا الفصل الصيف بكثرة. وكاين عزيزاتي هاد المجموعة ديال الفساتين اللي كتجيب او الفستان اللي كيجيب الوان مختلفة. كيف ما كتلاحظوا الفستان كيجي عريض واسع. كاين هنايا هذا باللون ال orange او داخل فيه ال orange مع ال bleu ciel مع البيج. وكاين كذلك هذا اللوين ال bleu ciel داخل فيه شوية ال marron والازرق غامق. اللوينات كلهم غزالين، والفستان كيجي عريض كيف ما كتلاحظوا متسع. كيف ما كتلاحظوا الكمام ديالو كيجيو مقبوطين. وهنا عزيزاتي كاين هاد المجموعة ديال الفساتين او الفستان اللي كيجي هكايا complet، وفيه هذاك من الجناب بحال الشكل ديال الصايه. كيف ما كتلاحظوا كيجيو الكميمات ديالو عراضين. كاين عزيزاتي هاد النوع ديال التريكو اللي كيجي هكا بالنسبة للبنات غير المحجبات، كيجي فيه عده الوان. هاد التريكو هذا كاين فيه هاد اللوين اللي فيه الخضر كيف ما كتلاحظوا، وداخل فيه الوان اخرين. هنا العارضة لبساتهم مع سريويل. كاين كذلك هاد اللون داخل فيه هذا الاسود. اللوينات كلهم غزالين. كنتمنى البنات هاد الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم عزيزاتي بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم او المجموعات اللي عندكم في الواتساب او الفيسبوك، فضلا منكم وليس امرا طبعا. واللي مازال مشتركش في القناة كنتمنى يشترك فيها، غادي يفرحني بزاف بزاف، وكتحفزوني باش كنزيد نجيب لكم جديد ديال الملابس ونجيب لكم موديلات جداد. وبالنسبة للبنات او النساء اللي كيسولوا على المحل فين كاين او سميتو رقم الهاتف، انا ما كنبيعش هاد الملابس غير العرض فقط، وسميتو كنتمنى نتوفر على الارقام ديال اصحاب هاد الملابس ونحطهم لكم في الفيديوهات، علاش لا، باش تتصلوا بهم وتشريو من عندهم الا كان امكانية التوصيل للبلد اللي انتم فيها، علاش لا. وعزيزاتي كاين هاد الموديل ديال الفستان كيجي باللون البيج وفيه هاد الطابع ديال الوريدات كيف ما كتلاحظوا. كاين حتى هاد الموديل اللي كيجي داخل فيه الوينات، صراحة الوينات غزالين ديال الصيف وفصل الربيع كذلك. كاين كذلك هاد الموديل اللي كيجي طويل فيه جوج الالوان، الازرق وكاين هاد ال orange. الوينات كلهم غزالين البنات. كنتمنى البنات هاد الفيديو يكون عجبكم، وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. هنا وصلنا نهاية ديال الفيديو ديال اليوم، ان شاء الله نلقاكم في فيديو قادم بحول الله مع موديلات جديدة ومع الوان مختلفة كذلك وتصاميم مختلفة. وهنا غنقول لكم مع السلامة الى فيديو قادم بحول الله. كنتمنى. يعجبكم هذا الفيديو كامل. يلا مع السلامة.